السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة جديدة باستخدام خيوط القطيفة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي بطريقة سهلة جدا وبسيطة لكن مميزة وجميلة في نفس الوقت. البطانية تقدري تعمليها لون واحد لكن هي بصراحة بتكون مميزة جدا باستخدام لونين. ممكن تستخدمي الألوان الفاتحة، الألوان الغامقة، كل تدريجات الألوان اللي انت بتحبيها تاخدي منها لونين هتطلع معاكي أحلى مفرش وأحلى بطانية بيبي. هنستخدم مع بعض زي ما احنا شايفين خيوط هيمالايا مع إبرة رقم 6 ملم. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 15، وبعد ما بضاعف رقم 15 في النهاية خالص بزود 4 سلاسل. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل. بسيب مسافة من الخيط وبعد ببتدي أعمل حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة هلف الخيط وهخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هرتفع بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. هرجع تاني واكرر 15 15 15 لغاية ما بوصل للتكرار اللي انا محتاجاه او المقاس اللي انا محتاجاه للمفرش بتاعي. وبعد كده هرجع طبعا انا هكرر مرتين كمان بس، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بعد ما كررنا المضاعفات بتاعتي 3 مرات، يعني 15 15 15. في النهاية خالص بزود 4 سلاسل، 1 2 3 4. هسيب اول 3 سلاسل منهم واروح لرقم 4. هشتغل 4 غرزة عمود بلفة. وبنشتغل العمود ازاي بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة، لانه عمود بلفة واحدة بيكونوا حلقتين. بسيب 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. كده عمود 2 3 4. بعد ما خلصت الأربعة في الغرزة الأولى، طبعا بعد ما سيبنا 3 سلاسل هروح للغرزة اللي بعدها واشتغل 3 غرزة عمود بلفة. 1. احنا كنا هنا طبعا روحنا اللي بعدها في نفس الفراغ. 2 3. كده بدايتي السطر بتاعي زي ما احنا شايفين. سبت 3 سلاسل ورحت اشتغلت في رقم 4 غرزة عمود بلفة. رجعت في الغرزة اللي بعدها اشتغلت 3 غرزة عمود بلفة. من تحت هسيب 1 2 وهروح ادخل اعمل غرزة حشو، بسيب فراغ 2 وبدخل اشغل غرزة حشو واحدة. بعد ما شغلت غرزة حشو بعمل ايه يا بنات؟ باخد سلسلتين مسافة 1 2 وهسيب تحتهم زيهم سلسلتين 1 2 وهدخل في رقم 3 وبعمل غرزة حشو. هرجع سلسلتين 1 2 واسيب كمان 1 2 واروح اشغل غرزة حشو. بعد ما شغلت غرزة حشو هسيب فراغين 1 2 واروح لرقم 3. هدخل اشغل 4 غرزة عمود بلفة، سوري عفوا 3 غرزة عمود بلفة، واللي بعدها بيكون فيها 4. كده 1 2 3. اول واحدة بيكون فيها 3 واللي بعدها بيكون فيها 4. انا اشتغلت هنا اروح للي بعدها هشغل 4 غرزة عمود في فراغ 1 1 2 3 4. الفراغ اللي جاي كمان بيكون فيه 4 غرزة عمود، يعني انا اشتغلت هنا 4 اللي بعده كمان 4 1 2 3 4. الفراغ اللي بعده بيكون فيه 3 غرزة عمود بلفة 1 2 3.
طيب بعد ما خلصنا بقى المجموعة دي زي ما احنا شايفين، اشتغلت على 4 غرز، واحدة فيها 3 وواحدة فيها 4 وواحدة فيها 4 وواحدة فيها 3. هسيب من تحت فراغين 1 2 وهروح لرقم 3 وهشغل غرزة حشو. سلسلتين 1 2، بسيب سلسلتين من تحت 1 2 واروح لرقم 3 وغرزة حشو. سلسلتين 1 2 وهنسيب 1 2 ورقم 3 غرزة حشو. بعد غرزة الحشو الأخيرة بسيب 1 2 واروح لرقم 3 وارجع تاني أكرر 3 غرزة عمود بلفة في فراغ واحد كده، 1 في نفس الفراغ، 2 في نفس الفراغ، 3 والغرزة اللي بعدها فيها 4 واللي بعدها فيها 4 واللي بعدها فيها 3. بفضل بقى أكرر بنفس الطريقة نفس الأعداد اللي احنا اشتغلناها زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر بتاعي بنفس الطريقة. هكمل المرحلة دي وفي آخر الغرز بتاعتي هرجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر بتاعنا بعد آخر غرزة حشو كنا واخدين قبلها سلسلتين، هسيب من تحت 1 2 وفي الفراغ رقم 3 هدخل واشتغل 3 غرزة عمود بلفة، 1 2 3 والفراغ اللي بعده 4 غرزة عمود بالظبط زي ما عملنا في بداية السطر بتاعنا، 1 2 3 4. آخر غرزة عندي بتكون غرزة عمود بلفة 1. السطر اللي جاي بيكون ارتفاعي 6 سلسلة. طيب ال6 سلسلة دول بيكونوا عبارة عن ايه؟ بيكونوا عبارة عن عمود بلفتين وسلسلتين بعد منه، 1 2 3 4 5 6 وهلف شغلي الناحية التانية. اول فراغ خلاص اشتغلت فوقيه اللي هو طبعا اول عمود كان اخر عمود كان عندي في السطر اللي فات. هروح بقى فوق اول عمود يقابلني من الاعمدة اشتغل عمود 1. طيب الفراغ التاني بيكون عمودين، يعني عمود عمودين عمود عمودين وهكذا، ده 1. تاني في نفس الفراغ 2، العمود اللي بعده عمود 1، العمود اللي بعده عمودين 1 2 في نفس الفراغ، العمود اللي بعده عمود، اللي بعده عمودين 1 2، اخر عمود عندي بيكون فوقيه عمود 1. طيب هيقابلني غرزة الحشو سلسلتين وحشو سلسلتين وحشو. انا هتجاهل الحشو دي وهتجاهل الحشو دي وهتجاهل الحشو دي، هشتغل بس فوق السلاسل. فوق السلسلتين بسيب اول واحدة بروح لتاني واحدة، بس انا بشتغل من تحتهم مباشرة كده بالشكل ده. بشغل غرزة حشو واحدة وهسيب الحشو اللي بعدها ومن فوق ما اخدت السلاسل واروح للسلسلتين بردك اللي بعدهم وكمان حشو التانية. يبقى انا عملت ايه؟ بعد ما خلصت الاعمدة بتاعتي عملت حشو فوق السلسلتين الاولانيين وحشو فوق السلسلتين التانيين. هسيب غرزة الحشو دي، هيقابلني بقى الاعمدة بتاعتي كلها. طبعا فراغ غرزة الحشو ماليش علاقة بيه، ده اول عمود عندي هنا اهو، بدخل اشتغل فوقيه عمود 1 واللي بعده عمودين 1 2 في نفس الفراغ. لتاني مرة بكون عمود واللي بعده عمودين 1 2 في نفس الفراغ. تالت مرة عمود واللي بعده عمودين. 3 مرات بعمل عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية طبعا ما بوصل للمكان اللي بعدهم. بشغل عمود 1 5 سلسلة 1 2 3 4 5 وتاني في العمود اللي بعد منهم عمود 1 بس بالشكل ده. طيب بعد كده اللي جاي عمودين 1 2
واللي بعده عمود واحد، اللي بعده عمودين، واحد اتنين، عمود، عمودين، واحد اتنين، واخر غرزة عندي بيكون فيها عمود واحد بس، اللي بتكون قبل غرزة الحشو. بسيب غرزة الحشو، بروح للسلسلتين، بشغل من تحتهم غرزة حشو واحدة، والسلسلتين اللي بعديهم غرزة حشو واحدة. هرجع اكرر نفس اللي انا عملته هنا بالظبط، هو اللي بكرره في المكان التاني دوت، لغاية ما بوصل طبعا الى نهاية السطر بتاعي. في المجموعة دي بعمل زي ما عملت في البداية خالص، هنبص نلاقي طبعا احنا حلاشو دي ملناش دعوة بيها، عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين، عمود واحد بس. هكمل لغاية ما اوصل لاخر عمود، وبعد كده ارجع لكم هناخد سلسلتين ونشغل في تالت سلسلة ارتفاع غرزة عمود باتنين لفة. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بعد اخر غرزة عمود بلفة هاخد سلسلتين، واحد اتنين، وهعمل عمود باتنين لفة في تالت سلسلة ارتفاع، وهبتدي اغير اللون الجديد. هلف الخيط واحد اتنين، يبقى انا كان عندي حلقة ولفيت مرتين. تاني هرجع معاكم كده، معايا على الابرة حلقة، بلف واحد اتنين لانه عمود بلفتين، بقى معايا 3 حلقات. هدخل في تالت سلسلة ارتفاع، هلف الخيط واسحب واخرج، بقى معايا 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين، في اخر حلقتين هسيب اللون القديم وابتدي اضيف اللون الجديد. بلف حلقة على الهواء وادخل فيها، الف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقدة بتاعي، بسحب بقى الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. في المكان اللي انا فيه هرتفع واحد اتنين 3 سلسلة، وهبتدي الف شغل الناحية التانية. طرف الخيط البينك بسيبه هنا، لان بعد ما بخلص المرحلتين التكرار بتاعي في غرزتنا بيكون سطرين. هاجي فوق السلسلتين اللي احنا كنا واخدينهم هنا، وهشتغل 7 غرزة عمود بلفة فوق الفراغ اللي فيه سلسلتين من تحت. واحد اتنين 3 4 5 6 7. زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بعد طبعا ما اشتغلت 7 غرزة عمود بلفة هفوت واحد اتنين، انا عندي هنا واحد اتنين، وفي رقم 3 هروح اشغل غرزة حشو. بعد كده اخد سلسلتين، واحد اتنين، هسيب تحتها فراغين، واحد اتنين، وهروح اشغل غرزة حشو. بقية الغرز اللي موجودة عندي هنا اللي هتتبقى كلها هسيبها، وهسيب الحشو اللي تحت دي، وكمان هسيب الحشو اللي بعدها زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وهبتدي بعد غرزة الحشو دي اعد واحد اتنين 3 4، فرقم 5 هروح وهشتغل كام بقى؟ هشتغل كمان غرزة حشو هنا عندي، بعدها سلسلتين، واحد اتنين، نسيب فراغين، واحد اتنين، ونروح نشتغل غرزة حشو. هسيب فراغين وهبص الاقي نفسي فين؟ فوق الخمس سلاسل بتوعي دول، هروح اشتغل فيهم 14 غرزة عمود بلفة. واحد اتنين، وما ننساش طبعا ان احنا بعد الحشو سيبنا فراغين. 3 4 5 6 7 8 9
10 11 12 13 14. نظبط بس شغلنا. بعد ما خلصنا بسيب من تحت فراغين، 1 2، وفي رقم 3 بشغل غرزة حشو، سلسلتين 1 2، اسيب فراغين 1 2 واروح اشغل حشو، وارجع تاني اكرر، بسيب كل الفراغات الباقية عندي هنا وغرزة الحشو دي وغرزة الحشو دي، واعد بعدهم 1 2 3 4، وفي رقم 5 بدخل وبشغل غرزة حشو، وابتدي اكرر نفس اللي انا عملته، سلسلتين حشو، اسيب فراغين واروح فوق السلاسل بتاعتي الخمسة اشتغل 14 غرزة عمود بلفة، بكرر بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وكده في نهاية السطر بتاعي، وزي ما احنا شايفين غرزتنا بدأت تتكون وشكلها يبدأ يظهر معانا. تكرار الغرزة بتاعتنا بيكون السطر رقم 2 ورقم 3 على مدى ارتفاعك بقى للطول اللي انت حباه للمفرش. بعد ما اشتغلت غرزة حشو بسيب اخر غرزتين وابص الاقي عندي السلاسل اللي في الاخر، بشغل فوقيهم 8 غرزة عمود بلفة، 7 زي اللي اشتغلناهم في البداية، والعمود الثامن اللي هو بيكون طبعا العمود الاول اللي احنا كان زيه اول 3 سلاسل. كده 1 2 3 4 5 6 7. دول السبعة بتوعي اللي بشتغل عليهم، ورقم 8 هو طبعا ايه العمود الاخير اللي بيكون فرداني لوحده. طيب السطر اللي جاي تكرار للسطر رقم 2، هو مفيش فيه اي اختلاف، برتفع 1 2 3 4 5 6، وهلف شغل الناحية التانية. طبعا اول غرزة اشتغلنا فوقيها، تاني غرزة هروح اشتغل فوقيها عمود واحد، واللي بعدها عمودين، 1 2، اللي بعدها غرزة واحدة، واللي بعدها عمودين، 1 2، واللي بعدها غرزة، واللي بعدها غرزتين، 1 2، واخر غرزة عندي بيكون فيها غرزة واحدة بس. طيب بعد ما عملنا الغرزة بتاعتنا الواحدة، هيقابلني بقى هنا غرز السلسلتين، هروح اعمل فوقيهم غرزة حشو، والحشو دي بسيبها والحشو دي بسيبها، هيلاقي السلسلتين اللي بعدهم بروح مباشرة واشغل فيهم كمان غرزة حشو، وارجع تاني بقى هنسيب بقى غرزة الحشو دي، وهروح بقى للغرز بتاعتي. اول واحدة فيهم اهي هشغل عمود، وبعدها 2 1 2، دي كده اول مرة اعمل فيها عمودين صح. هنعمل عمود، واللي بعدها عمودين، وتبقى تاني مرة بنعمل فيها عمودين، 1 2 في نفس الفراغ، اللي بعدها عمود، اللي بعدها عمودين، وتبقى تالت مرة بعمل فيها عمودين في فراغ واحد. بعد تالت مرة بعمل فيها عمودين في فراغ واحد، اللي بعدها بتكون عمود واحد، وبعد منه كام يا بنات؟ لو نفتكر بقى السطر اللي رقم 3 عفوا رقم 2، هنعمل 1 2 3 4 5 سلسلة، والف الخيط على الابرة واروح للفراغ اللي بعده واشغل عمود بلفة واحد، ارجع اللي بعده عمودين، 1 2 في نفس الفراغ، اللي بعده عمود،
اللي بعده عمودين، وبكرر بنفس طبعا الطريقة اللي احنا عملنا بيها السطر رقم 2 زي ما احنا شايفين. بكمل بقى بنفس الطريقة، بتبتدي بقى الغرزة بتاعتي تبان قد ايه جميلة ومميزة. وطبعا مع استخدام خيوط الفرو زي ما احنا شايفين بتديها شكل جديد جدا ورونق مميز جدا. وكمان زي ما احنا شايفين خيوط الفرو حجمها كبير، فلما بتيجي تعملي منها بطانية بيبي او مفرش سرير ما بتاخدش منك وقت زي اللي بياخده طبعا استخدام خيوط الصوف العادية او خيوط القطن. هكمل بقى لغاية ما اوصل لنهاية السطر بتاعي. لكن طبعا احنا كده وصلنا كمان لنهاية الفكرة بتاعتنا، وهي غرزتنا النهاردة زي ما احنا شايفينها. غرزة سهلة جدا وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت. بخلص السطر بتاعي وبعد كده ببتدي اكرر بقى بعد كده السطر رقم 2 ورقم 3 لغاية ما بوصل لطول البطانية او المفرش اللي انا محتاجاه. هكمل السطر وارجع لكم نشوف بقى نهاية السطر بتاعنا شكله ايه مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين طبعا في نهاية السطر في اخر حلقتين بنغير اللون البينكي تاني البامبي تاني، ونبتدي نكرر بقى السطر رقم 2 و3 بنفس الطريقة اللي شرحناهم مع بعض لغاية ما بنوصل لطول المفرش اللي احنا طبعا محتاجينه. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، غرزة سهلة جدا وبسيطة لكن مميزة لطريقة عمل مفرش سرير او بطانية بيبي. اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.